وانا منه من حد العديء اللي رد الحظ عاقه وقته يسوي له عراقيل وعقد، يصبر ولو ما له على الصبر طاقة. وندري ان عواقب الصبر تحمد، لا شك بعض الصبر مر من ذاك اللي يصير تبني واكثر العالم يهد، ملل بنا في بعض الاحيان فاقه. الله. اللي يصير تبني واكثر العالم يهد، ملل بنا في بعض الاحيان فاقه. لو كان ما نعلم مما يخفي الغد، قال مثل من يمن الوقت باقه. وقت الرداء زادوا رداء المقرد، مقرود يقتاده ومقرود ساقه، يلعب على طروق الهيس الاربد، هيس يشب النار بين الرفاقه، يشعل فتيل المشكلة بارد الخد، ولعت منها السلامة اشفاقه. ها في جده قلبه كما الصاج الاسود، فعايله تظهر خفايا عماقه. وقت الرخا خلالها الحبل ممتد، صوت رفيع وفي لسانه طلاقه، بعوج الهروج اللي عليها تعود، وطبع المنافق ما يخلي نفاقه. يفرح اللي قالوا حمد يبغض احمد، من بينهم درب السواتة المساقه. هذه لها حظر وهذه لها ود، واكثر مقاضيه العلوم الدقاقه. سوالف عنها العذاره انا شد، يحرص عليها ويعشقها عشاقه. من كل ما تعنى الرجولة مجرد عاقه، ومن يسمع حكاياه عاقه. والشين ما ينفعك لو هو ولد جد، ان جاك حمل زاد حملك وساقه. فاللازم عزم من الثلج وبرد، وعلى الرزا عجل سريع انطلاقة. نزل جنابك عم شحيه وابعد، لا تبغضه ولا تبي له صداقه. هم تعلمها التجارب ويردوا لبرك الساعات ساعة فراقه.